هلاو، عفنا الكيك واليوم راح نسوي لكم حلا كلش طيب وسهل وسريع. اول شي الحليب، 3 اكواب حليب سائل بارد، ويا الحليب 3 خواشيق نشا. طبعا ورا ما خليتهم سوية خلطتهم كلش زين وعلى نار هادية. على النار الهادية قبل يصير ثخين حطيت له قشطة باكيتين، وهنا طبعا دا أعاني حتى أحط القشطة وأخلطها على السريع قبل يصير ثخين، وارجع اخلطها كلش زين وارجع على النار. الفانيلا يفضل يكون سائل مو powder، بس انا كان عندي بس هذا. بالاضافة ل3 معالق شكر، يا شكر انتو. ارجع اخلط كلش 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 زين وشوفوا لي القوام شلونه. لكم حلا والله بحياتكم ما راح تذوقون منه ابد ابد ابد. الطبقة الفوق خليت نوتيلا خاشوقتين او 3 وياها قشطة حسب انتو شلون تحبوها، واخلطهم زين، بعدين على المايكرويف رأسا. ماكو وقت محدد، يعني انت اللي تشوفيه زين سوي. هنا الحليب والبسكت، البسكت نقعته بالحليب زين وخليته.